بسم الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقوله وبالله لا بغيره متعلق بقوله أأتسم قدم عليه للتخصيص كما أشرنا إليه. تقدم حقه التأخير የሚፈለግበት ምንድነው? اهتمام حصرም እንደዚሁ ነው ነው ቢታለህም ወቢላሂ አተስሙ ስትሉ አተስሙ ቢላሂ ከሚለው የተለየ ማዕና ምን አገኘን? በሱ ብቻ የሚለው والله اسال እንደሚትቆል والله اسال አስሉ መፍዑል መታአخر ነበር حصርን ይጠቅማል ማለት ነው። وقوله أما يسم أي يئيب متعلق بأتسم وأستعين إليه في جميع المهمات. يسم كو مثال عندنا وعده وصم يوسمون عندنا وصم يوسمون الزريت سربت ማለት ነው. هاي واستعين اطفنا أتسم بالله استعين يطلب لي أنت في كل مطلوب. ይህን ኪታብ ሸርህ ማድረግም ምን ሆኖ وهو وقوله هو أي الله تعالى مخصوص بالمدح الذي في قوله نعم المولى أي الناصر وهو نعم المؤمن. لما ختم كلامه في دباجة كتابه وبين مقوله دباجة مقدمة ديباجة بتلاقي مؤسسين يتكمل ديباجة وبين ما قوله شرع يبين أن كتاب المجموع في الصرف الموسوم بمرح الأرواح فقال اعلم إحضارا لذهن المخاطب وترعيبا له في استماع ما يأكله ثم شرع يبين أن كتاب المجموع في الصرف موسوم يهون الملتزم البين خبرنا يعني أيوه شرع يبين أن كتاب المجموع في الصرف موسوم بمرء الأرواح بدون قلنا هنا فقال الوصل الذي موسوم يا ألو مقبات من معنى اللوم معنى ينفقلهم معنى اللوم إحضار اللي إحضار لذهن المخاطب نوكو عند سو هنا قلنا بستلو ذهنه دانتو እንዳይቀርብ እኮ ነው وهو شهيد አንተ እንዳዳመጠው ሰምዑን ጥሎ ምን ታደርጋለህ? ስማ ይዛል ጆሮ ዳንቱ ይሰጣል። إحضار لذهن المخاطب وترغيب له ترغيب ነው ኢዕለም ስትሉ ودته እንዳድርበት የምትናገሩት ለመስማት ማለት ነው። في استماع ما يعقوبه ثم دعا له ደግሞ ተጨማሪ ዱዓ አደረጉለት። ይሄ ሁሉ የሚባለው እንዲሰማ መነሳሻ ነው። يعلم የሚለው أسعدك الله የሚለው أسعدك الله تنشيطا له وليتفاعل بالاستعاد في مطلب الكلام ولا محل للجملة الدعائية. جملة الدعاء أكون من جزم محل له لا محل له من الإعراب. هاي أسعدك الله هون اعلم أسعدك الله أن جملة معترضون بين ألم ومعمولها ومعموليها من له اعلم قولة تسرل اعلم قولة تسرل أن هولة سدر قالت أن هولة معمولوش أن اسمه من اسمها وقبلها تسبسبه معمولي اعلم سدر قول يقول بحث له كشف ولا إنه علنا ننتقل كشف ولا اللي ولا محل للجملة الدعائية من الإعراب مفعول إعلم قوله أن الصرافة أيهود ومفعول إعلم قوله أن الصرافة لا ማለት ምንድነው ሰዳር ጓል ማለት ነው እንጂ أن الصرافة እንደምን ማዕሙል የሚሆነው أن من اسمها قبلها تسباسبا ሰደር ጋለች
مسد مفعوليه أي المريد لتحصيل علم الصرف ولا شك أنه حال إرادته لتحصيله محتاج نوك يبالو ففي الكلام ترغيب له على تحصيل الأبواب السبعة حيث أوهم أن العالم بالصرف على وجه مبالغة يحتاج إلى الاستمرار والتجدد أهون أن الصراف له أزل أني من ستيك الله اعلم أسألك الله أن الصراف يحتاج في معرفة الأوزان صراف هنا سو آله صراف هنا سو أوزانه ما أسفل الجوال صراف تبالو أوزانه شنو قديل أهون كواندين يسرع لنا سوية يعني يسرع لون نجر يسرع لون نجر لما سرعت إني أسفل الجوال نجر على لكن شو يسرع نيله أستحقره يسرع صراف قبل نور لا تفاؤل نوكل ففي الكلام ترغب له تحصيل الأبواب السبعة وين صرف اللون مريد بميل معنى كتيازان دي معنى منه أي من أراد أن يكون صرافا من أراد أن يكون صرافا نعم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله دلون عندي يا ملاك سوتي الله يغفر ነው ይሄ በርግጥ በአንዳንድ ተፍሲሮች እንደዛ ይላሉ በቀረ ሙእሚን ሆኖ እንኳን መፍራት ያጋጥማል ወይ ደግሞ ያንስና ይጨመር ያን እንትን አይደለም እንትን አለ እንጂ إذا أتيتم እንትን የሚላል እዛ በቀራ ላይ የሰጣችሁትን በሰጣችሁ ጊዜ በመሰጡ ጊዜ ብሎ ነው ይሰጣል የሰጣችሁትን በመሰጡ ጊዜ مثلا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم حتى ሰዋሰዋቱ ገብቶ ሲያበቃ ውዱ አርጋ ይባል በአራዴ እንትን ይባልበታል يحتاج على الاستمرار التجديدي يحتاج የሚለው ቃል እኮ استمرار ነው ያሳያል አሁን يحتاج ያለው محتاج ከሚል የተመረጠበት ነው ያነሱ የኢልም በላጋ እንትን محتاج ከሚለው يحتاج መነሳቱ እንደሚታወቀው ፊዕል እና ስም ሲሆን ማን ይለያል محتاج ቢሆን የሚያሳየው ምንድን ነበር محتاج ቢሆን የሚያሳየው ደዋምና استمرار ነው يحتاج ግን تجدد حدوث في معرفة الأوزان من جزء بفعل سينجر تجدد معنى باسم سينجر دوام استمرار في معرفة الأوزان الموزونات الموزونات تشنو تنمنلو برقد بوزن مكانين الجزئية التي هي الغاية والغرض من تحصيل الصرف جزئية نونجي كل يكويتشلم موزون كل تنعرف سوتالو عندي مزلك يتسلك صرف سنمر من نفلقو مهنن ነው በፈዓለ ወዝ ታስገብታለሁ አስልና غير አስልን ትለያለሁ إلى معرفة أحكام 7 أبواب أيوة أي نوع أي أنواع من أنواع الموزونات فما ظنك بغيره 7 باب የተባለው እንግዲህ አሁን ከሚወዘኑት የትኛው ነው ቢሆን ነው ሌላ ቢሆን እንደሊገመት ነው وما يقال من أن العالم بالفعل يحتاج إليها أيضا لامتناع حصول الشيء بدون شرائطه وما يتوقف عليه فليس مما يعتد به عرفا إذ لا يقال في متعارف اللغة لمن حصل المطلوب إنه يحتاج إلى شرائطه بل يقال كان محتاجا حين لم يكن حصلا نعم ثم شرع بولولي ثم شرع في تعداد تلك الأبواب فقال نقطة الجملة 7 ነው ያለው 7 የሆነበትን ከማል ባሻ እንትን ብለዋል አብራርተዋል 7 ሆነው وإن من حصلت الأبواب في 7 لأن الكلمة لا يخلو من أن يوجد في حروفها الأصلية حرف إلا ألاد أو ملحق حرف إلا أو لا يوجد شيء منهما الثالث الصحيح ሶስተኛ ማን ነው لا يوجد شيء منهما ሁለቱ ያደረግነው حروفها الأصلية حرف إلا أو ملحق حرف إلا ነው أدل أو لا يوجد شيء منهما الثالث منه الصحيح والثاني ملحق حرف إلا يتبالو ما يوجد فيها ملحق حرف إلا إن كان كونه ملحقا لها باعتبار التكرر فهو المضاعف وإن كان باعتبار الانفراد سواء كان في الفاء أو العين أو اللام فهو المهموز وإنما قلنا إن حرف التضعيف والهمز ملحق حرف إلا لأنهما قد يقلبان حرف إلا ملحق حرف إلا ما ثم لأنه عندك ودزال يشيل الملل قد يقلبان حرف إلا في مثل تقضى البازي
أصله تقضض نبر تقضى الباذي بلول فقلبت الداد الثانية وفي الإيمان أصله إيمان نبر عندي والأول هو ما يوجد فيها حرف علة أول دمانه قدمه مجمر يلنو لأن كلمة لا يخلو من أن يوجد فيها حرفها الأصلية حرف إلا النون أول أهون والأول من أنسى لله وهو ما يوجد فيها حرف علة لا يخلو من أن يكون ذلك الحرف واحدا أو أكثر فإن كان واحدا فإن كان في الفاء فهو المثال وإن كان في العين فهو الأجوف وإن كان في اللام فهو الناقص وإن كان أكثر من واحد فهو اللفيف المفروق إن كان في الفاء واللام والمقرون إن كان في العين واللام أهون سنت هنا بعرف إلا رتلت أكو أهون يقدم حساب نجي يقدرنا سبعة هنا بالا كتاب وزي حساباتهم عزي لين تمرنوا فعل كلمة عين كلمة حرف العلة هنا بثن لكتر ويل يوم ملون سويل عند بالا عز انتنا بالا عزيو يهنا الكترتم فاو عينو لا مسوستم واو يا الو اسمه الحرف لي زنجاني كواستوال هنا ይሄ ባለ ኪታብ አልመስም ይሄንን ኢዕቲባር ያደረጉትም የለም አው ቀላል ነው የሚል ነገር ስላየን ዛሬ እኮ ተምረናል ይሄንን الصحيح هو المضاف والمحموز والمثال والأجوف والناقص واللفيف ولا يخفى وجه الضبط على تصوير مفهوماتها أيوة نعم وستطلع على من تصور يعني على من تصور مفهوماتها እኮ አሁን ይሄን ሰባት ብሎ ቆጠራ ማዕናው ለገባው ሰው ግራ አይገባም አለ ይሄው እኮ አየነው አሁን እየነው ሰባት የተደረገበት ዕለት ይሄ ነው ተቅሲሙ አቅሊ ይሄን ያመጣው وستطلع عليها إن شاء الله وستطلع عليها إن شاء الله في تضاعف مباحثها بحث وكما أن الصراف يحتاج في معرفة الأوزان إلى معرفة 7 أبواب كذلك يحتاج فيها إلى معرفة اشتقاق إخراج 9 أيوة اشتقاق هو إخراجنا شك ما أدرك ما قلت عليه ዘጠኝ ነገሮችን ማወቅም እንደዚህ ያስፈልገዋል ከሁሉም መስጠር አሉ من كل مصدر مشتقاتن እየቆጠሩ ነው 9 أشياء من كل مصدر إما بواسطة أو بدونها وتلك الأشياء 9 مشتقات منها አሁንም ሙሽተቃት 9 የሆኑበትን ኢለት ابن كمال باشا يبرر فዚህ ህይወት የሚለው ታችላ አንስተውላችሁ እንድታው አየ وهي الماضي والمستقبل والأمر والنهي واسم الفاعل والمفعول والمكان والزمان والآلة وإذا كان الصراف يحتاج إلى أنواع 7 صرافك وهو كان خبرنا كان اسمه كان اسمه وإذا كان الصراف نعم يحتاج إلى أنواع 7 فكسرته أي الكتاب وجعلت مشتملا على 7 أبواب إذا كان جواب إذا تقبهن جواب إذا كان صرف فكسرته لكم فكسرته فأو جواب نوح فكسرته جواب إذن هي مرحبا فكسرته الكتاب وجعلته مشتملا على 7 أبواب مرحبا كل باب منها مبتدا هي كل باب منها في باب خبر نوع من تلك الأنواع وكان المناسب لسياق كلامه أن يقول على 8 أبواب أحدها في الاشتقاق لكن لما كان معرفة هيئات المفردات إنما تتم بمعرفة نسب بعضها إلى بعض بالأصالة والفرعية حتى قال بعضهم الاشتقاق جزء من الصرف بلا شبهة وإن كان الحق أنه ليس بجزء منه هيكة بل هو علم على حدة السنة زتنيا بنبل مانسات تجيب يدلم جزء منه يالوالو برقد عند بالكتابه جن علم على حدامات على انفراد مالنا بيتشان هنا علم الأدب أسرار تكونه عندنا وستون مرحبا
علم الاشتقاق. ولا شك أن أبواب الصرف 7 أدرجه في تلك الأبواب ولم يجعله بابا على حدة وذكره في أول تلك الأبواب إشارة إلى ما ذكرنا. مرحبا. على حدة لا بتشاهد الرقاه. الباب الأول من تلك الأبواب المقصود عليها الكتاب. كتابه تكسر ما من دون تبتات المال لأنه بس بتشري تبتات تكمله. في بيان بناء الصحيح ولما كان المقصود الأصلي البحث يا لو كان خبرنا ولما كان المقصود الأصلي البحث عن أحوال أبنيتي وكانت أبنية الصحيح تستحق التقديم لسلامتها عن التغييرات كثيرة وكونها مقيسا عليها لسائرها قدم باب الصحيح ولما توقف البحث عنه على تصوره عرفه. دم سلسل البحث لما أدرك نسو ما أسفل لقلادين دي اللي قلتونه من دي النسو فقال الصحيح وادعا المظهر موضع الضمير وهنا نقديه مظهر موضع الضمير يباله إظهار تدرقوله وادعا المظهر لأن مظهر كمل عبارة ظاهر ميلو واضح منه وادعا الظاهر موضع الضمير بقركوا وهو يقبان برزوت عليه قن أصحيه جقمت مرحبا إشارة إلى أن مراد به غير الأول فإن المراد بالأول ما صدق عليه الصحيح وبالثاني مفهومه. مرحبا. وما يقال إن المعرفة إذا عرفت فهي عين الأول فليس على الإطلاق أي الصحيح في اصطلاح أهل الشرف. صحيح معرفة ألف ومعرفة سالف سيدقة مكسونه نكر ألف ومعرفة كمتة عين الأول معرفة أما ألف ومعرفة كمتة نعم نكر ألف ومعرفة كمتة عين الأول معرفة ألف ومعرفة كمتة عين الأول معرفة ألف ونكرة متة أو نكر ألف ونكرة متة غير الأول يمبالو هو الجزاد اللي ميلن فليس على الإطلاق ما مالتنا هو الجزاد اللي أحيانا يعني كرا لذي وتايم قرطلكم لا من دينه يهن صحيح إنك صحيح عند اللمة أو الباب الأول في باب الصحيح هلا أدين لي كذا جمو الصحيح هلا معرفة ألف ومعرفة سمات السنو بنلكو يقدموا لهنو إن يدمو هنا الفلقنو أيوه صحيح استلاح النوهن يقدموا صحيح أن دلم يعني قاعدة من ده فرسبت من على الإطلاق دلم بلو أنت نقول من سوونه بال عقد الجمانو ثم من القواعد المشتهرة إلى معرفة هنا يمتى إذا أتت نكرة مكررة إذا أتت نكرة مكررة تغير فترة معرفة دم مسيحون يعني يهونا يالي من السؤال يهنك إلى شو كفر رسبت وفي الأرض إله وفي مدنه وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله ملون وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله نكرة تريقك مال تريقك مالكو وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله نكرة تنستو نكرة كتريقم ليلان يتبار وهو بتاعه قاعدة يجي معنا بلا شلة هو الجزاد الله بلا هو الجزاد الله وهو الذي في السماء إله في الأرض إله هسكدي الشيخ والسنة في اللقبات مالت أنقدا يهن هو الجزء من سلالة الله معرفة ألف ومعرفة صدق عن الأول عن المزيبوت اللي غير الأول نون الله حتى معرفة ألف ومعرفة سمتا أيوة. الصحيح في الاصطلاح أهل الصرف هو البناء الذي ليس فيه في مقابلة الفاء والعين واللام من فعل حرف إلا. مرحبا. أهل يمجمل صحيح ميلو ميسر كبتن فلانو ياهم دمو صحيح اصطلاحنا. وهي الواو والياء والالف وليس في تلك المقابلة أيضا وتضعيف أيوة أي حرفان من جنس واحد وليس فيها أيضا همزة فيدخلون نحو الضرب ضربا ضرب بتلو إذ ليس فيه في مقابلة فاء فعل إلا الضاد
فاء فعل إلا الضاد وفي مقابلة عينه إلا الراء وفي مقابلة لامه إلا الباء وليس شيء من الضاد والراء والباء حرف إلا وليس شيء من الضاد والراء والباء حرف إلا ولا همزة وليس فيه أيضا حرفان من جنس واحد فيصدق التعريف عليه فيصح التمثيل به ويدخل فيه أيضا نحو حوكل ضارب ويضرب ومضروب وكعن سسال حوكل ملحق ነው ضارب مزيد ነው ሌላኛው ሰርፍ ላይ ሙልሐስ ከሚደረገው حرف زائد ሲሆን የሚነገረው በለፍዙ ነው አስሉ ግን በፋእና በአይን በላሙ ቀቢል ይሆናል እሺ ضارب ያለውን ወዝ ውስጥ አስገቡት فاعل አዩ አሁን በፋኡ በአይኑ በላሙ ተከክል ያለው አስሉ ነው ዛኢደቱ ግን እቺ አሊፍ እንደምትዋት እንዳለች ነው ያለችው መውዙንም ላይ ይሁን ሚዛኑ ላይ እንዳለች የምትሆን ቃተለ ብነኮ አሊፉ ቢለፍሲ ነው ያለው فاعل ስንል እንደዛው ነው ይሄንኛው ግን የሚገባው ወዝ ውስጥ ይገባል አንተ እንዲሁ ባትወዱ ዘፍታ ታስገቡት ሄዶ እሱ ይገባል ضارب بلفظ ቁጭ ነው የሚል واختص الفاء والعين واللام من بين حروف الباقية لوزن للوزن والمعيار وزننا معيار عندنا معيار العلوم بلوتال حتى يكون فيه أي في وزن ميزان لما تحسبه حتى يكون في الوزن كنو من حروف الشفة الوسطى الوسطي والحلقي إنه دمو مخارج كل ناتش يبال أهم كهول من دينور فسنلكو هون شفان سنل حلق نو شيء أي حرف وهذا وجه مستقل لاختصاص فعال لوزن ولا ينافيه وجود هذه الحروف في غيره كما أن كونه شاملا للأفعال وجه آخر له مستقل ولا ينافيه شمول غيره إياها صرف النبي توقع بحث ما رجو فعلا متصرفا اسما متمكن لين فعل جامد بيهون ويسمو غير متمكن بيهون صرف استيقظا داودي مزن اللي بيلوها نسوهنا تسممون برقد غير منصرف متمكن غير أمكن يبال هذا وزن من دنيا بيلوها ندسو ما نشان باشتهل لما تقول يصرف من خلال وقت هذا وزن من دنيا بيلو يصرف انتن على وقت مين استوازنا من دبت البالو حرف نتا الحرف لا يزال ليس نبيلو من دزونا دي متصرف عليه لنا هيا ግን ከዘመና ገባ ማንያቶች ሙሉ ነው እናስገባቸው ማለት ነው እኮ እንትና ነው اسمን متمكن ማለት ሙዕረብ ማለት ነው አይደል እንዴ متمكن فعل متصرف ነው اسم متمكن ነው فعل متصرف ነው ሶርፍ بحث ያረጋቸዋል የሶርፍ መነሻው ይሄን ነው الاسم متمكن ነው والفعل معرب ነው ከዙጭ لا يعني إذا طلب لهذا الوجه مرجوها على نحو علم جعل الوجه الآخر مرجوها كأكسه كأكسه على نحو جعل أكون دي جعله هنا مثلا مالنا وإذا طلب المرجوه على عاملي فيجعله كسرة الاستعمال وفتح العين فيجعل كسرة الاستعمال وفتح العين مرجحا لأن فعل من باب فتح وعمل من باب علم وإنما لم يقل واختص فعل للوزن واحتاج إلى تفصيل حروفه ليمكن كونه وزنا للمتحركات بالحركات المختلفة من نحو ضرب وعلم وحسن سوستم كهنا ضار علي حسو عين الكلمة سوست حركة هنا إذ لو قال فعل لما صلح لكونه وزنا لعلم وحسن فعل بالله مثلا أيوه فعل من قبل النقل لما هنا لا ضرب هنا
فعلنا فعل كالجب رباعي سهول لا مساني يتكلم فعل لا طبعا دحرجنا انت بتلو فعل لا فستق بتلو فعل نمتلو فعل نمتلو ويزاد في الرباعي لام الثانية نحو فعل لا أيوة. في نحو جعفر ولام الثالثة في الخماسي نحو فعل لا فعل في نحو جهمرش. أيوة. وإنما يزاد فعل ليالو أمستنارت أردت أكو خماسي ميشون لنا فعل لا يقدمو يجعفرنا يا هون دمو فعل ليلا جامي جمره لامون ثالث اكو لنا ሁለት ላም ነው ያለው فعل ليل ነው የሚሆነው فعل ليل جحمرش እንዲሁ فعل ليل ايوه فعل ليل جحمرش وانما يزاد اللام دون غيره لان الزياده بالاخر اولى فالاولى يزاد من جنس الاخر ايهود መጨመር የሚያምረው መጨረሻ ላይ ነው መጨረሻ ደግሞ ሲጨመር መጨረሻ ላይ ያለው አይነት ቢሆን ነው ጥሩ فعل سنل لام اخر لنا ያለው አይ بالتالي من ጨመረው ላም ነው ولما فرغ من تفريغ الصحيح وما يتعلق به شرع في بحث الاشتقاق وما يتعلق به فقال إذا عرفت هذا فقولنا أي ما قولنا وملفوظنا قولك من فعل له قول لذات فعل الفاعل ነው ያም ነው ቆል ነው የምፈልገው የንግግሩ ውጤት ነው እንጂ قول ንግግሩ የራሱኩም ላይ ፊት ንግግሩ ላይ ያለው بالتالي مقولنا ملفوظ አለው الذي هو الضرب مصدر في اصطلاح هذا الفن أي فرد مما يصدق عليه المصدر والجملة يعني يتولد منه الأشياء التسعة المذكورة إما خبر بعد خبر أو حال من الضرب يتولد له خبر بعد خبر ما درك ما أن يمجمع خبر ما أنه مصدر له خبر نو يتولد له خبر بعد خبر نو أو يتولد سيهون مصدرنته يتولد سيهون نو الأشياء التسعة كسو حال ما رجع نشلله هي إعرابنا واضح يتولد منه الأشياء التسعة أيوة المذكورة إما خبر بعد خبر أو حل من الضرب الخبر الأول مصدرنا الضرب مصدر متأنى خبر كله وهو المصدر مصطلح عليه كضرب أصل للفعل المصطلحي كالضرب مثل مصطلح عليه قدتانه يتوقعه كضرب معروفه لمعروفه ومجهوله لمجهوله أهم ضرب معروفنا ضرب مجهولنا ضرب ضرب علينا مثل ضرب ضرب معروف لمعروف مجهول لمجهولنا إلا أن صيغة بناء المعروف والمجهول من المصدر متحدة أيوه مصدر عندنا هلتهم فعل بن الله ضرب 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 كونه أيوة اكتفاء بصيغة الأفعال لا بصيغة الأفعال فعل لا يلا لو ينتبه كأنه بلن فعل لا يكون ضرب ضرب بلن مصدر لا يكون ما غيرته يمعلوم بمجهول ما عندنا فإذا قيل ضرب ضربا علم أن المصدر معلوم فإذا قيل ضرب ضربا علم أن المصدر مجهول يهم بيتنا بفعله مصدر منك وبفعله وإذا لم يذكر الفعل علم بقرائنه ضرب من القلب هنا قرينا المعنى بمندنه في جنس الاشتقاق لا في جنس آخر من العمل وغيره وستعرفون مفهوم الاشتقاق عن قريب النار فقولنا مبتدا الضرب مقول القول لفظ سلاشانو مصدر خبر ابن كمال باشا እንደዛ ያعربوا ነው لك فقولنا بقر فقولنا الضرب مصدر جملውን مقول القول ለማድረግ የቀውልና خبر የለም هاي
خبر من مصدر ايوه ضرب له خبرنا مع انه فقون الضرب ما قول كونه مصدرنا له خبرنا هيا عند البصريين من الصرفيين وإنما قلنا إن المصدر أصل للفعل في الاشتقاق هيا لأن مفهومه معنى المصدر واحد وجزء ومفهوم الفعل أيوة واحد وجزء ومفهوم الفعل أي المعنى الذي يفهم منه بحسب الوضع متعدد وكل متعدد وكل يقدم له واحد وجزء منه واحد وجزء إنه يهني ده متعدد وكل إنه وأما تسمع بالمعيدي فليس بحسبه تسمع بالمعيدي خير من أن تراه قال تسمع بالمعيدي خير من أن تراه فليس بحسبه لدلالته بحسب الوضع هنا بحسب الوضع فعل بحسب الوضع على حسب الزمان عندنا مكملا አሁን እንግዲህ ሸርህ ስንቀራ ብዙ ጊዜ እንዳለ አውቀነው በቀላሉ ማለት የለም ኪታብ አሁን በቅርብ አይገፋም